السنة دي قررنا نستغل رمضان ونعمل حاجة مختلفة بالشراكة مع بادجت وشيزلونج باسم رود تو ويلنس. لو انت بتسوق كتير، الاربع حلقات دول عشانك. هنتكلم فيهم عن المنتل ويلنس وازاي تاخد بالك من نفسك وانت سايق. للي ما يعرفش برضو، شركة بادجت شركة عالمية بيقدموا خدمات ليموزين وعربيات للإيجار للأفراد والشركات، وشيزلونج هي أول منصة أونلاين للعلاج النفسي في الشرق الأوسط وأفريقيا. ودي الحلقة الأولى. دكتور محمد، ازيك؟ باسل، منورنا. مساء الفل. منورنا. رمضان كريم. الله اكرم. لا، جو رمضاني هايل. ايه رايك في علقات الحاجات والزينه وكده؟ زي الفل. متكلفه. هيكمل بالسحور. هيكمل بالسحور. ايه ده؟ قاعد معانا النهارده. قاعد معانا النهارده احلى سحور ان شاء الله. جعله طبعا. بس دلوقتي يا دكتور، يعني قبل ما نتسحر، عندنا مشكله مش عارفين نحلها ازاي. المشكله عند استاذ كريم، ان هو راجل مزوج، عنده طفل. مش هي دي المشكله، بس عشان لو قبل ما تهزق بس عشان مراته ما تخلعوش. مزوج وسكت شويه. بالظبط، ما انا قلت اسيب لها السسبنس ده. لا، دلوقتي كريم راجل مزوج وعنده بنوته زي القمر اسمها سينا، عندها 6 سنين، بيوديها المدرسه كل يوم الصبح الساعه 7 ان شاء الله. واحنا في الشهر الكريم، وطبعا كريم مؤمن جدا وبيصوم. تمام. فاللي بيحصل معاه ان هو راجل بارد عامه، ان جنرال جدا جدا، هادي، ما عندوش اي مشاكل. بيحصل مصايب تلاقيه واقف عادي مبتسم، ما عندوش اي حاجه، الا في السواقه، وتحديدا في مصر. اوكي. يبقى بارد طول اليوم وطول السنه، تيجي تسوقه العربيه تلاقيه عروقه طلعت ونفرت وابتدى يتعصب، واي حد يزنق عليه يعمل له مشكله ويبقى عايز ينزل يتخانق. اعصابه سايبه يا دكتور، سايبه، ومش عارفين نعالجه. اعصابه سايبه دي حسستني ان انا عندي مشاكل. عندك مشاكل؟ لا بص كريم، انت اتكلم عن نفسك بقى. يعني بص، انا هو فعلا انا راجل عندي ثبات انفعالي جدا. عندي ثبات انفعالي جامد يعني. وهادي بطبعي، ولما بيبقى في حاجات مثلا اي حاجه ستريسفل عمرها ما بتقلب معايا الضغط، عمره ما بيقلب معايا بعصبيه. ممكن هتلاقيني اللي هو ايه، خدته واللي هو هديت، وممكن شويه ورا ابعد وارجع وهكذا. بس عمري ما اتعصب اللي هو ممكن وعلي صوتي وكده، ما عدا في السواقه. لما بيكون اول ما الشارع الهرجله والدنيا الزحمه، بس بالذات الهرجله اكتر كمان، بتجنن يعني. انا اللي هو عمري ما بعمل كده. ممكن تلاقيني فجاه قمت فاتح باب العربيه ونازل، وابتدي بقى عارف الناس اللي هي يا كابتن نرجع لورا شويه عشان ده يعدي وبتاع، وهبتدي اسايس بقى في الشارع. وده بيحصل، حصل معايا كذا مره يعني. حتى مراتي بتبتدي تبص لي اللي هو انت مين ده؟ انت حصل لك ايه؟ فده اللي بيحصل لي دايما. بسوق مسافات اصلي كمان بعيده، ممكن اروح مثلا من تجمع لاكتوبر، وفي مواعيد كمان بتبقى المواعيد اللي هي البيك. فببتدي حتى لو ما نزلتش اتعصبت، بس ممكن تلاقيني اللي هو بقى مسكت الدركسيون وابتديت اخبط على الدركسيون. بتكلم مثلا حد في التليفون تلاقيني ابتديت ازعق، ودي مش طبيعتي خالص. هو يعني بس اللي عارف يعني انا عمري ما بعمل كده. فان انا اوصل للمرحله دي، بقيت دايما مش فاهم هو ايه، ليه دي، مش معنى السواقه يعني، مش معنى الحته دي، ايه الاحاسيس اللي بتجيلي اللي فجاه بتتريجر كده، احاسيس الغضب. اوكي. فدي انا عندي مشكله يا دكتور. فلما ما يعرفكش، ما يشوفش الوجه ده منك غير اللي يركب معاك وانت سايق خالص. فيشوف ده بقى. وسايق هنا في القاهره. حلو. في الزحمه طبعا. طبعا. لا، لو مش في زحمه ما عنديش مشكله خالص. انت قلت الهرجله، صح؟ الهرجله يعني لما عارف، لما تلاقي مثلا الناس بقى يكسر عليك حاجات اللي هو عارف، يبقى عندك اللي هو انت عملت كده ليه؟ اللي هو يعني احنا ماشيين يعني على فكره، وانت الكسره دي ما عملتش حاجه يعني. الثانيه اللي انت كسبتها عليا دي يعني ما فادتش، هبتدي اتعصب على دخلناك في المود. دخلناك في المود. فطبعا حته الهرجله دي بتيجي على اعصابي جامد. ايوه، دخل المواقف يعني، استرجع بقى المواقف ده. بس انا عايز اسالك هنا، لا انه انت ده قريب، ولا انت من وقت ما بدات تسوق في القاهره من زمان قوي؟ لا بس وانت واخد بالك انه دي بالنسبه لك حاجه كده بتزيد مع الوقت، زرار باتن لو انداس عليه خلاص ابتدت تزيد مع الوقت. يعني زمان اول ما اتعلمت السواقه، ويعني اول مثلا 5-6 سنين لا تمام، يعني كنتش عمري كنت ببقى مبسوط يعني وانا سايق، بس عادي. مع السن لا،
ابتدت تزيد كل يوم عن اللي بعده، بتزيد اكتر. يعني مهما حتى لو اللي هو انا نازل مركز اللي هو انا مش هتجنن النهارده يا جماعه. لا ما دام ابتدى يحصل زحمه كتير ومشاكل كتير، لا ببتدي اجز. وحضرني هنا مشهدين وانت بتقول الزحمه والهرجله والبتاع. المشهد بتاع فعلا الزحمه والهرجله، وانه وان انت عطلان، يعني انت عندك حاجه عايز توصلها، في عندك ميعاد زي الميعاد بتاعنا ده الساعه 9 بالظبط، وبقت 9 الا ربع، وانت قدامك على الماب مثلا نص ساعه على بال ما توصل، وبعدين الراجل اللي جاء زنق عليك ده عشان يعني نص ثانيه وبتاع. وارد هنا زي ما انت بتقول يا باسل الغضب يطلع، وده ممكن يبقى له مبررات واعيه جدا، انا كمان ابقى واعي بيها، انه انا مش عايز امس الابوينتمنت بتاعي، انا عايز ابقى في ميعادي بالظبط. وهنا there is a problem، وهي البلوك اللي حاصل، في بلوك حاصل مانعني ان انا اوصل ماي تارجت. تمام. اصلا احد اسباب الغضب الرئيسيه انه يبقى في بلوك بينك وبين تارجت ما، بشكل نظري خالص. لما يحصل بلوك بيني وبين تارجت ما تطلع مشاعر سلبيه، اهمها هي هنا الغضب. فانت معروف عنك انك شخص ما بتغضبش، بس هتغضب لانه الغضب شعور رئيسي. وده هيدخلني على المشهد التاني اللي حضر في بالي، انك سايق على الدائري وبعدين جه حد خد غرزه وانت راكب وبنوتك جنبك عشان توديها المدرسه، ففجاه انت كبست فرامل، وبعدين طلع الغضب ده مره واحده بقى، هو يعني من 0 ل 100 مره واحده. يعني مفيش حاجه كده انه هبتدي بشكل لا خالص. لا. ده بيفعل سيستم في المخ كده، وهو ممكن يفسر المشهدين. وان انت ليه، لانك كنت بتقول لي انا مش فاهم نفسي، هو انا صحابي يعرفوني ان انا شخص هادي، بس انا في الموقف ده بالذات والمواقف اللي شبه كده ببقى حد تاني ما حدش يعرفه. هو لا تاني ولا تالت يا عم. هو انت ده وده الاتنين. بس المخ عندنا بيشتغل بطرق متعددة. في مخ قديم تطوريا، الدماغ بتاعتنا متقسمة لدماغ بنسميها الريبتايل برين، او المخ شبه بتاع الزواحف. ده تطوريا ده اول حتة في المخ بتاعتنا، اللي هي جذع المخ. دي اللي فيها انا المراكز النوم والصحيان والتنفس وضربات القلب والجوع والعطش وكل ما هو مهم للسرفايفل. اوكي، حلو قوي. فوقيها الجزء الثاني من المخ، او المخ نمرة 2، اللي هو الماماليان برين، اللي هو بنشترك فيه مع الثدييات بقى وبقية الحيوانات وبتاع. وده المخ المشاعري، ده اللي فيه المشاعر، ده اللي بيطلع منه الشعورات الحلوة والوحشة، السيئة والإيجابية. اوكي. وفوقيهم بقى شاري اون توب ده بقى الدماغ الثالثه التي تميزنا احنا بقى، هي الراشونال برين. مش الطيور، لا ده الراشونال برين، ده بتاع البني ادمين. زواحف وثدييات ناقص طيور. لا يعني بتعيش وبتسرفايف وبتاكل وبتشرب وبتتنفس وضربات قلبك عشان تبقى مكمل في الحياه. ثم دي العلامات الحيويه يعني. ثم المخ اللي فوقيه، ما هو ليه هو المخ بتاع المشاعر؟ عشان هي المشاعر ده الترمومتر بتاع الانفايرومنت حواليك، هي آمنة ولا مش آمنة. It's all about survival في الآخر. يعني make sense. لا كلام واقعي جدا. كلها أنا هسرفايف، يعني يا هموت يا مش هموت. يعني الغزالة في السافانا يعني كل حياتها عايشاها هو 5 متر اللي حواليا دول آمنين، فيها تشانس أروح أكل العشبة دي، ولا في خطر أسد قاعد لي هناك وبتاع. فهو البرين بتاعها كله هو الحتة دي بتاعت الإيموشنز يعني. احنا بقى زاد علينا برين تالت كده، هو الراشونال برين بتاع ان احنا عندنا بقى قشرة مخ وفرونتال لوب وفص امامي، وبنفكر وبنعمل تحليلات وبتاع. وده شغال عند كيمو طول الوقت بقى، فيعني بيفكر وبيعمل تحليلات، وده يصح وده ما يصحش، وده قرار اخده وده اقوله وده ما اقولوش. وطب في مشاعر غضب دلوقتي بدأت بايل اب من باسل عشان بيقول حاجة مضايقاني، لا يعني مش مناسب اني اقولها. ليه بقى تدخلنا في الموضوع ده بقى؟ هتعصبني تاني. هتعصبوا ليه في الحلقة دلوقتي يعني؟ انت ممكن تتعصب، استنى بقى. يعني انت ممكن هنا فعلا تتعصب، يعني تحس انك غضبانه من اللي بنقوله او من اللي باسل بيقوله، بس انت لسه ده شغال، القشره اللي فوق دي شغاله عشان تقول لك مش مناسب قدام الناس ان انا اقول اللي يتقال ده، فمش هتقوله، فمش هيبان، فمش هيطلع، فهتبان لسه الراجل الديسنت الكيوت الجميل بتاع. في الرود ريج ده مش حاصل. قفشك ليه مش حاصل في الرود ريج؟ ثانيه واضحه قوي كده. اللي بيحصل هنا كذب، كله كذب. انما في العربيه ده حقيقتك. انت اخويا يا ابني.
بعد ايه بقى؟ ايوه فاميلي. في الرود ريج ده متحاصل لانه على طول هنا امانك السرفايفل اتهدد. ده مش بس امانك، حط بقى فيها شويه فاكتورز اخرى، انه بنتي قاعده جنبي فاماني وامان اعز الناس ليه. حط فاكتور تاني انه صيام، ما انت بتقول صايم فسكرك قليل، فالمخ وقوده السكر الجلوكوز، فلما يقل يعني الناس اللي عندهم سكر غيبوبة السكر بتاعت السكر الواطي بيعرفوها بانه يبقى عصبي فعلا. دي واحده من الاعراض والعلامات، لازم يبقى عصبي يتوتر وبتاع ويتعصب بسهوله وحاجات كده. ففي فاكتورز كتيره حواليك، الجو حر يعني في فاكتورز كتيره حواليك تؤدي الى انه المود بتاع السرفايفل ده وشعورك بالخطر يزيد. فمحاولتي لانقاذ حياتي هي محاولات عمرها ما تبقى وراها تفكير خالص. يعني عشان انجو بنفسي عمرها ما تبقى تفكير. المبنى ده لو اتهز بينا كده بزلزال دلوقتي هتفعل، مش هحط رجل على رجل. هفكر بقى بس بقى نعمل ايه في الزلزال من اللي الشباك احنا ولا فيه من الباب؟ انا شايف ان احنا ننزل من الباب ولا سلم ولا نقف طابور وبتاع. فيش الكلام ده، اللي هيعرف ينط من الشباك ينط من الشباك. يعني ده ممكن يكون ان فعلا الراجل اللي كسر عليا الثانيه ونص ده، انا من جوايا ببقى شويه حاسس ان هو اثر على الحته، داخل على الحته الخطر، ان هو فاكر عرضني انا، او هو فاكر ان هو ممكن يعرض حياتي للخطر، فانا بقلب اكنها حاجه دفاعيه ثريت. واحنا ديب انسايد وي ار عمري ما فكرت فيها كده. خفيف قوي يا كريم. انت واحد بيزنق عليك، حسيت بخطر بحياتك، انشف يالا في ايه؟ لا ما انا لازم انشف ارمي ارضيه. وبعدين اللي بيزنق عليك في الزحمه ده محدش هيعدي الحته دي. اللي بيزنق عليك في الزحمه ده ماشي على 2 اصلا، فحتى لو خبطك مش هيجرى لك، مش هتتهز جوه العربيه. تبقاش خفيف. لازم يا باشا. فالمحركات الاساسيه دي موجوده، وهي بس مش ريج، هو ريج واحد فيهم يعني. لكن في خواجه كده اسمه جاك بانكسب، كان بيتكلم، هو مهتم بالمنطقه دي قوي، بيتكلم عن المحركات دي. فالكير هنا محرك بالكابيتال ليترز، يعني مش الكلمه مدلولها المستخدم المتعارف عليه يعني. وريج مش مدلولها المستخدم المتعارف عليه، هو بيتكلم على البيزك ايموشن هنا، زي الانجر. بلاي محرك يعني، سيكينج also محرك للبني ادم انه يدور ويبحث وحاجات كده. فيعني شايف نفسه كلها حاجات اساسيه فينا، وعشان تعرف انها اساسيه فينا شوف هي دي ينفع تبقى في التودلر ولا في البيبي الصغير خالص ولا لا. اذا لقيتها فيه اعرف انها اساسيه، مش حاجه متركبه، مش حاجه مكتسبينها، مش حاجه مكتسبه، مش جايه بفعل الانفايرمنت بعد كده، او من خبره هي الحياه، حاجه انا اتولدت بيها، او من خبره حياه، هي حاجه انا اتولدت بيها، هي حاجه نازله على السيستم. زي في الكمبيوتر كده، انت عندك الرام ريد اونلي ميموري، والرام دي الرامز يعني، دي الريد اونلي ميموري، مش الرام اللي هي بتستدعيها في اي وقت، لا دي الحاجه اللي هي يعني على السيستم. فالريج واحده منهم. فكل بيطلع، وكل حد ممكن يبقى بياخدها بطريقه مختلفه، ان هو ممكن مثلا لما حد بيحس بالخطر بيتعصب، او ممكن واحد تاني يبقى مثلا بيخاف ويقعد على جنب، او ممكن هل ده برضو بيبقى عامل بيختلف ما بين حد لحد؟ بتوصل كمان انه ممكن يعمل جرائم وهو حد very decent، يعني يقول لك ده راجل، والمحامين يقعد مع المحامي يقعد مع الناس اللي حوالين الراجل اللي عمل الجريمه ده او اللي قتل مراته ده، تعرفوا عنه كده ازاي؟ ده يعني ده راجل زي النسمة، ما تطلعش من صحابه واهله واللي معاه في الشغل وكل حاجه، كل الناس تقول عليه ده لا يمكن، هادي جدا، وديع جدا، ازاي تطلع يكمات كرايم زي كده ويكمات كرايم زي كده يعني، ويقطع اللي قدامه تقطيع يعني. فسايكولوجيكالي هي لا تفسير، هذا هو التفسير. انه قولوا لك بشكل تاني، دانيال كانمان ده كان بيتكلم عليه انه مخنا ده 2 systems، سيستم واحد وسيستم 2. سيستم واحد ده اللي always in action، intuitive، بتاع رياكشنات، سريع، عايز يخلص، فده اللي بيكمل الصورة، ساعات فيك، ساعات بالكذب، هو عايز يكمل الصورة، هو عايز يخلص. هو ده بيحطنا في حتة اسمها الكوجنيتيف ايز، لانه المخ كسلان. المخ اللي هي ايه الكوجنيتيف ايز؟ انه يسهل لك، يكمل لك الفراغ، ويكملوا من كده، مش يكملوا بيزد على تفكير ولم معلومات وبما ان واذا، هو مش بتاع الكلام زي اللي مخنا بيحبش كده، اللي بيكذب كذبه ويصدقها ويتعامل على اساسها انه هي تمام. دي شغلانه سيستم 1، يكذب كذبه ويصدقها ويعمل ستوري وتبقى ستوري
يعني كده تتصدق لو انت عامل سيناريو في دماغك يا باشا ما حصلش كده. exactly. This is system 1. system 2 ده الراشونال، البطيء، الكسلان، اللي ما بيحبش يشتغل لانه بتاع حسابات، ما بيصدقش بسهوله، شكاك، يسالك طول الوقت، يحب يلم معلومات. يعني لما تقول لي صباح الخير هو ده اللي بيقول لك ليه، ما يبقاش الجواب صباح النور. انت عايز ايه؟ فانت بتقول لي صباح الخير وانا قلت لك صباح النور، انا قلت لك صباح النور دي بسيستم 1. سيستم 2 لو دخل على الخط ليه اؤمر صباح الخير ليه اؤمر، يعني بيعمل الحسابات وكده. فالتو سيستمز دول وانت الريج بيشتغل بيطلع من سيستم 1 لانه هو مش محتاج يحسب اي حسابات. هو على طول سريع رياكتيف على طول، ده بياخد وبيسيف ماي لايف. سيستم 2 لا، هيقعد يسأل ويذاكر ويحلل مش هقعد افكر بقى هو الراجل ده عمل كده ليه النهارده ده اكيد زعلان من مراته فنزل كسر عليا بقى وحاجات. بالمناسبه بقى جزء من الحل انك تفكر التفكير ده. حلو قوي الحل بقى عشان تلتمس معذر يعني عارف حط نفسك مكاني. المريض بتاعنا استاذ كريم بقاله عنده 36 سنه، يعني يقول بقاله 18 سنه مثلا بيسوق، وهو بقاله ايه بقول على الاقل انا قلت كنت هتقول من قبل كنت هسلمك. لا هو استنى، وانت بتقول ريفرنس كمان، انت بتقول عشت شويه في امريكا يعني انا لما برجع من بره ببقى خايف اسوق عربيتي او بركب اسوق عربيتي شويه، بتبقى مش حاسس في حاجه غلط. يومين 3 على يعني على دخلت في الحاره بتاعتي على ما ارجع في مود الهجامين تاني واطلع على الرصيف يعني بس دلوقتي الراجل ده بقاله سنين عنده الريج، عنده الغضب، الاحساس بالغضب وهو سايق، سواء بقى صايم ولا مش صايم، هو عنده الاحساس بالغضب في مصر بالذات. يعني خلينا نتكلم نحدد الموقف. يحل المشكله دي ازاي؟ يعني هو بقاله سنين عنده نفس الغضب، فهو لو كان هيتعلم حاجه اوتوماتيك كان اتعلمها، بس زي ما احنا شايفين هو ما اتعلمش. انا اقول لك على حاجه يقدر يعمل ايه في المشهدين اللي انا شفتهم وانت يعني اللي انا تخيلتهم انت ما قلتهمش يعني المشهد اللي انت قلته والمشهد اللي ما قلتوش. في المشهد اللي ما قلتوش اللي احنا استفدنا في الكلام عنه ده بتاع الريج وحياتي والخطر وبتاع، حط نفسك مكانه. يعني اذا في الوقت ده هيبقى عندك الفرصه دي، لانه الحكايه بتيجي سريعه قوي، اسرع من ان انت تفكر فيها اصلا. هو انا هحط نفسي مكان الراجل ده ولا لا؟ سريعه جدا يعني. مفيش فهمت سكند طبعا بين دي اصلا. ما فعلا يعني عارف انك ممكن ترد عليا تقول لي هو مفيش وقت اصلا اقعد افكر. هو انا الغضب بيطلع، انا ضغطي بيبقى في السماء، انا ضربات قلبي بتبقى سريعه جدا وكذا. في ترايل كده او اكسبيرمنت عملوها في سجن في امريكا، مش فاكر فين، على المساجين وازاي يجوا عند النقطه اللي هم بيفليب عندها، انه بيتحول المشاعر لاميننت انجر وتقلب بفايولنس بينهم وبين بعض. فعملوا لهم بروجرام مايندفولنس، يقظة ذهنية، وبدأوا يدربوهم عليه كذا أسبوع وبتاع، وعرفوهم امتى انت ألقط فين اللحظة اللي انت هتشفت فيها. في الأول طبعا مفيش كل الحاجات بيشفت، مش عارف هو فين اللحظة اللي بشفت فيها، وبشفت بعد ثانية قليلة وبتاع. مع التدريب على ده هو بقى قادر يقول ان انا بعد ما انت بتبروفوك مي بدقيقة بدقيقتين ببقى قادر اعرف انه هنا الكريتيكال ماس، هنا الكتلة الحرجة، هنا النقطة اللي انا هسويتش عندها. فيبقى قادر ساعتها قبل ما يوصلها ان شاء الله ده لو دقيقة انه يعمل حاجات عشان ما يوصلهاش، او انه يعمل حاجات عشان يزقها لقدام تبعد قد ما يقدر يعني. فمن ضمن الحاجات اللي ينفع نعملها بس مش في الموقف من قبل كده، ان احنا نتدرب على اليقظة الذهنية، المايندفولنس، بطرقه المتعددة جدا. ممكن انت بقى قبل ده تحاول تحط نفسك مكان الشخص في تامباثايز معه. هو يا ترى مجاز هو كمان عنده ميعاد ومحتاج يلحقه بسرعة، هو على قفايا بقى يجي يلحقه على قفايا. لا يعني افرض عنده بنت وبيوديها المستشفى يعني شفت بقى جبتك ازاي، شفت لميت نفسك ازاي، سبحان الله. لازم تقول له بنت وادي الرودريدج صحراء. انت بتدخلنا في حته ممكن يبقى لها ابيسود و2 ابيسودز كمان بتاعت الايجويزم، الانانيه. يعني فيها كلام كتير قوي هنا بقى، السوشيال والاثيكال والسايكولوجيكال ايجويزم. يعني هو اللي بيعمله ده بيعمله بانانيه ومش حاططني في اعتباره، ولا انا طب انا لو وسعت له شويه قلت له اتفضل، هو انا كده حاطه في اعتباري فانا الترويستيك، ولا يطلع لك ناس زي حالتي يقول لك لا ما انتش الترويستيك ولا حاجه، انت برضو انت كمان اناني يعني بس بطريقه اخرى. بس ده موضوع تاني كبير.
انما هنا تحط نفسك مكانه. التفكير انت كنت قلته من شويه انه هو مركب معاه حد عيان ودي مستشفى الى اخره. المشهد اللي انت قلت عليه بقى ان انا عايز الحق معاه دي، هو انا شميت ريحه بيرفكشنزم كده من بعيد، انك انت راجل عايز كل حاجه مكانها قوي وكل حاجه صح قوي وكل حاجه في بحاول يعني الكتاب بيقول قوي وبتاع. فاشكاليتك هنا مع ده طالعه في حاجه زي لما بيقف حاجه، لما في حاجه تستاند يو ان ذا واي عشان تحقق تارجت معين. ازاي دي واقفه في طريقي ومش عارف ايه وبتاع، انا لازم لا ده حقيقي فعلا. لما بيكون عندي هدف معين كده بحس ان لو حاجه على طول ببتدي بتروح بتبتدي تغلي شويه الحاجات. المشاعر بروح العب بوكس بقى ساعتها عشان يس المشاعر تغلي شويه. فالكونكشن بقى بين الراشونال مايند ده والايموشنال مايند اللي فوق واللي تحت دول محتاجه ان هم يتصالحوا على بعض شويه عند كيمو، بحيث انه لو في حته بيرفكشنزم كده يعني يتعامل معاها dare to be average، يعني ما يجراش 5 دقايق يعني. طيب يعني انا كنت في الحته دي زمان فالحمد لله. عندنا بقى عندي سؤالين هما اللي هننهي بيهم النصيحه الابيسود الجميله دي عن الرود ريج او العصبيه اثناء السواقه. وننهي ليه ما احنا قاعدين مبسوطين؟ لا ما انا هقول لك بقى ماشي. ليه. السؤال الاولاني هو انت رديت عليهم بس مطول، انا عايزهم في زي نقط اللي هو الناس تاخدهم وتبتدي تحاول تنفذ او تشتغل عليهم او تسيك هيلب. اول سؤال ازاي احاول اتفادى ان انا اغضب، وتاني سؤال لو غضبت ازاي اهدي نفسي في الموقف. طيب فكده ان جنرال طيب اللي هو يعني مساعدات نقط كده تساعد اللي بيتفرج علينا. لو تيبس بعيدة عن البحث عن مسببات الغضب وانه ده شيء باثولوجيكال وعامل لي مرضي يعني وعامل لي مشكلة وكذا، فالنصيحة هنا definitely go in therapy، روح ثيرابي يعني، روح اتعالج. طبعا روح اتعالج. لو هي حاجة عامة معاك بقى مش بس في سواقة معاك عامة بقى يعني. طبعا يعني مش اتعلمت سواقة لوحدك ولا حد علمك، لا اتعلمت لوحدي، لا انا حد علمني. هنا يعني يمشي الحال، ينفع اتعلم سواقة لوحدي ينفع، انما في مشاكل كبيرة ما ينفعش نتعامل معاها لوحدنا. لكن tips and tricks general كده في مواقف زي دي generally نتعلم نهدى كلنا يا جماعة. طب بعيد من قبل ما يحصل اي حاجة، ونتعلم نهدى بطرق كثيرة جدا. الهدف منها هو الوصول لحالة ذهنية بنسميها اليقظة الذهنية، هو الحضور في هنا والآن. أنا حاضر معاك ومركز معاك في هنا ودلوقتي وقافل تليفوني ومش مركز في مشاكلي وكذا. هل ده شيء سهل على المخ يعمله بسهولة؟ صعب جدا. لا. صعب جدا. الإجابة لا. طب ايه 2 examples؟ practice. المفتاح دايما كده practice عشان يتعلم. هو بيتعلمش الا كده. فيتعلم اليقظة الذهنية بأشكال كتيرة جدا، منها المايندفولنس والمديتيشن والآخر واليوجا وكذا، ويصلي التراويح ويخشع في الصلاة وكل الحاجات اللي الناس بتعملها عشان calm down. كل حد بطريقته، كل حد بسكته، وكل حد بالحاجة السهلة اللي هو يعرف يوصل لها. ثم في موقف زي الموقف ده، لو انت حطيت نفسك مكان الشخص ده، او انه تبص from the positive perspective، انه اوكي ده حصل بس انا الحمد لله كويس، بنتي كويسه جنبي بعد ما اتعصب بقى مش حاجه. أوكي. ده ممكن يكالم يو داون ا ليتل بيت. واخد بالك ازاي؟ تبص على التارجت، انه في الاخر هو انا عايز ايه يعني. وانا يعني لو انا غضبت وانا عايز انزل للراجل ده عشان اعمل ايه يعني؟ عشان اتعامل مع مشاعري؟ والله هو ده السبب الوحيد ان انا ما بنزلش يعني عشان اتعامل مع مشاعري، ولا القنه درسا ما والقنه انا مش هشوفه تاني في الحياه؟ هو مش هياخد الدرس يعني. هو طب ما تضربه في وشه يعني، خلاص كده انت لقنته الدرس، انت اتعاملت مع مشاعرك. من قبل كده I need to deal with my negative emotions. انا لو انا شخص بعرف اتعامل مع my negative emotions اصلا، هبقى قادر اتعامل مع المشاعر السلبيه بتاعتي في موقف زي ده. وده لا ينطبق بس على موقف الرود ريج، ينطبق على اي خناقه، على حد بيبروفوك مي في الشغل، على لو انا حد سريع الغضب يعني. فده انا محتاج يعني يشوف الواقع اللي حواليه ويحلل الموقف ويشوف اذا هو هيفيده ولا يأذيه ولا بوزيتيف ولا نيجاتيف. بس لو انت زعقت معايا دلوقتي عشان اي بروفوكد يو بشكل او باخر، لازم تسال نفسك الاول، هو انت لما تزعق معايا هو انت عايز ايه اللي انت عايزه يوصلني وانت بتزعق معايا دلوقتي؟ عايز رساله ما توصلني، ولا انت بتتعامل مع شعور ما جواك عايز تفرغه؟ غالبا هيبقى في الحاله بتاعه السواقه وان انا على الكوبري واحد، لا هو شعور داخل
الشعور بتاعي أكيد. انا عايز ده اهديه. اكيد ده اكيد. لكن لو بنتي او ابني عمل حاجه غلط، لا هو هيبقى عايز القنه درسا. ماشي. فما تنساش في الاول الكونسيكونسز في المثال الاولاني، انه لما هتهدي شعورك ده مع الراجل ده، هو هيعمل ايه قصاد ده، فهو كمان هيهدي شعوره. فانت احنا عشان كده بنتمرن كتير يعني بقى عشان الموقف ده عشان نبقى جاهزين. هنند اب يا اما في الاسم يا اما في المستشفى. لا لو بلقن بنتي درس او حاجه، there's not the right way to do it. عشان خاطر انت بتوديه من طريقه الخوف، انت بتزرع فيها فير عشان تلقيني درسا، انه انت بتواير ايه مع بعض في المخ. ما هو انت بتلقيني درسا، ايه اللي هيستقبل العضو اللي فيا هيستقبل منك الدرس هو المخ بنيورونز اللي هي خلايا عصبيه. ففي حاجه مشهوره كده في العلوم العصبيه اسمها النيورونز اللي بتفاير توجذر بتواير توجذر. انت لما تشغل شويه نيورونز مع بعض هم بيلنكوا مع بعض، بيحصل تشابكات مع بعض. فانت لو عايز تلقيني درسا كويس which is something good، الاثنين في اتنين بكام؟ ب4. لو عايز تلقيني الاثنين في اتنين ب4 وانت ماسك لي العصايه، فانت بتلقيني الدرس ده بالخوف. فشوف انت بتربط التعلم بايه، فتربطوا مع بعض. مش انا ده كريم، انا ماليش دعوه. انا ايه ده؟ انا جاي اهدي التسليم الاهلي اللي حصل. طيب انا بفكر ان احنا انا اتفرعت كتير بره الموضوع. لا يعني بص يا دكتور، انا هاخد تليفون حضرتك تمام، ابعت لي كريم. والله مش هقول لك، بالعكس انا هشوف بعد القعده دي هركب معاه بقى كم مره كده واشوف الموضوع ايه، وهكلم واحد من صحابي يجي يزنق عليه واصور لك الايه الموقف، ونشوف هل هو اتعالج ولا محتاج يروح لدكتور نفسي. اكيد محتاج قبل ما النتيجه فشل. خدوني الى دكتور نفسي. مسلم دفعاتك. بس يا دكتور عفوا، في بقى موضوع تاني بس مش هنحرقه دلوقتي. الموضوع التاني هيبقى في حلقه تانية، موضوع بقى شيق جدا، والمره دي مش هيبقى كريم، هيبقى انا. بس مش دلوقتي، بس في غياب كريم. هنقول باي باي وتشرفنا وهنرجع تاني. تشرفت بيكم. كل سنه طيبين. تعالج بقى ما تفتحناش بقى.